مواطنة نيوز، بوابة الوطن والمواطن. احنا اختلافنا مع السيد الرئيس اولا في الكيفيه، من يعدل؟ هل هو مزاج شخص وهوى شخص؟ يعني السيد الرئيس يقول الدستور كان على مقاسهم، وطبعا هو غير دقيق. هذا الدستور كان نتيجه حوار وطني ونتيجه تضحيات ومجتمع مدني واحزاب وكتله ديمقراطيه كانت معارضه شرسه للنهضه في المجلس التاسيسي، وتشرفت برئاستها. وانتقلنا من دستور جوان الى دستور جانفي، معناها 2014 27 جانفي 2014 بتضحيات كبيره بالحوار الوطني. فليكن سيدي، كان الدستور على مقاس 19 حزب و200 نائب. الان السيد الرئيس كانه يريد دستور على مقاس شخص، وهذا مشكل. يعني نحن مشكلنا كيف نعدل الدستور والى اي اتجاه. يعني في النظام الانتخابي مثلا، في القانون الانتخابي نحن نريد تعديل القانون الانتخابي، لكن ليس في اتجاه النظام القاعدي الذي يبشر به السيد الرئيس. لا، نحن لا نرى الامر كذلك، لا نرى الامر في اتجاه افراد وتحسم المساله في انتخابات محليه ثم بالقرعه. لا يمكن ان يدار امر البلاد بالقرعه. يمكن أن نرشد القانون الانتخابي، أن نرفع العتبة، نعمل شروط أن تكون معناها المترشح يكون خالي معناها من القضايا ومن الحالة على القضاء. نجم نطلبوا بطاقة 3، نجم نطلبوا تزكيات باش تكون ترشحات جدية، نجم نعملوا عتبة وطنية وتولي الدائرة وطنية. لكن أن معناها نذرر المشهد السياسي ونقضي على أحزاب ونقضي على أجسام الوسيطة باش نخلي كتلة هلامية اسمها الشعب، الله اعلم ايش تطلع، وباش احنا برلمان نتاع احزاب وما اتفقوا في شيء، فما بالك برلمان نتاع افراد كل من مشرب وكل من حدب وكل من صوت، كيف سيتفقون؟ اللهم نحبوا برلمان ليس له اي هويه سياسيه لكي ينفرد الرئيس بكل شيء. قلت انا لا ارجو ان يذهب في هذا المسار، واعتقد ان ليس هناك سياسي لا يخضع للضغط، يعني رغم هذا الكلام الذي نقوله. يعني السيد الرئيس سياسي في نهايه الامر، هو عاده يخون السياسيين، لكن هو الان راس السياسيين في تونس، هو بظفرين السياسي الاول في تونس بانتخابات على قاعده الدستور الذي يريد الان ان يلقي به عرض الحائط. انا التفويض الشعبي مئات الاف قديش هبطوا انا ما ندخلش فيه، انا نعرف اراده الشعب يعبر عنها من خلال اداتين، اما الانتخاب العام أو الاستفتاء. ما بين الانتخاب والانتخاب كلها تقديرات. الشارع شوارع، وأنا أشوفه فيه، كنت تحدث فيه كل أسبوع الطرف. إذن هو منتخب على أساس، يعني أنا لا أرجو أن يتعنت، ولكن إذا لا قدر الله تعنت، أنا اعتقادي يواجه بمقاومة تتنامى تدريجي. وطبعا كنت نتحدث على مقاومة ديمقراطية، مقاومة سلمية ديمقراطية قانونية ستتنامى لدى الأحزاب والجمعيات والنشطاء، وستشمل، أنا في اعتقادي الأيام القادمة ستشمل جماهير واسعة وعريضة، خاصة بأنه ليس هناك حلحلة في الوضع الاقتصادي والاجتماعي. سيتداخل المشكل السياسي الذي هو في العادة مشكل نخب مع المشكل الاقتصادي والاجتماعي الذي هو مشكل عموم الشعب، خاصة معنا في غياب إنجاز، في غياب حكومة قوية، في غياب يعني حكومة عندها رؤية، في غياب حكومة لها نوع من المقبولية وقادرة على الإنجاز. كل هذا سيتفاقم وستعلو درجة الاحتجاج، أنا متأكد من هذا. يعني سيضطر الرئيس إلى الاستماع إلى جزء معتبر من التونسيين، حتى لا أتحدث كما يتحدث البعض باسم الشعب.